بسم الله الرحمن الرحيم. تحقق من فهمك. 5. أعلن محل تجاري عن خصم مقداره 15% على ثمن أجهزة الحاسوب لطلاب الجامعات، كما وزع قسائم يستفيد حاملها بخصم مقدار 100 ريال من ثمن الحاسوب. إذن خصم بمقدار 15% معناته 100 ناقص 15 يساوي كم؟ 85. إذن 85%. أو أقدر أكتبها بهذا الشكل: 85 على 100، و85 تقسيم 100 يساوي 0.85. جميع هذه العبارات صحيحة. طيب نأتي ل5A. عبر عن هذه البيانات بدالتين D و C. الدالة الأولى خصم 15%، الدالة الثانية خصم بمقدار 100 ريال. طيب نأتي للدالة الأولى، نقول هنا dx. x طبعا ثمن الحاسوب، بما أن الخصم 15% إذن أضرب قيمة الحاسوب في x، إذن 0.85 ضرب x. هذه الدالة الأولى. الدالة الثانية c، إذن نقول cx. الدالة الثانية تشمل خصم بمقدار 100 ريال، إذن ثمن الحاسوب ناقص 100 ريال. 5B. أوجد تحصيل الدالة الأولى بالثانية وتحصيل الدالة الثانية بالأولى، وماذا يعني كل منهما. نأتي أولا هنا C تحصيل الD للمتغير X، إذن C وبداخله الدالة D. قيمة الدالة D طبعا 0.85x. طيب الآن نذهب للدالة C، وأي x تقابلنا نضع بدلا منها هذه القيمة، إذا راح تكون 0.85x ناقص 100. وهذه الدالة تمثل سعر الحاسوب بالاستفادة من الخصم أولا، اللي بناخد دائما أولا، بالاستفادة من خصم أولا ثم القسيمة. إذن تمثل سعر الحاسوب بالاستفادة من الخصم أولا ثم القسيمة. نوجد الآن دي تحصيل الدالة C للمتغير X، إذا راح تكون دي بداخلها الدالة C. إذن قيمة الدالة C X ناقص 100. الآن نذهب للدالة D، وأي X تقابلنا نضع بدلا منها هذه القيمة، إذا راح تكون 0.85. قيمة x نستبدلها بهذه القيمة. إذن نضرب الآن هذا العدد مرة بالإكس ومرة بالمية، راح يكون 0.85 في إكس، و0.85 ضرب 100 يساوي 85. إذن تمثل سعر الحاسوب بالاستفادة من القسيمة أولا ثم الخصم. طيب ننتقل إلى 5C. أي التركيبين يعطي سعر أقل؟ وضح إجابتك. طيب يعني أي الدالتين تعطي سعر أقل؟ لنفرض أن مثلا حاسب بقيمة 1000 ريال،
يعني نعوض هذه القيمة في الدالتين، هذه الدالة الأولى وهذه الدالة الثانية. طيب إذا عوضنا 1000 ريال في هذه الدالة راح تساوي 0.85 ضرب 1000 ناقص 100 وراح يساوي 750 ريال. إذا عوضنا قيمة الإكس في هذه الدالة راح يساوي 765. طيب الآن أين أقل سعر؟ طبعا أقل سعر هو 750. إذا عند الاستفادة من الخصم أولا ثم القسيمة يجعل السعر أقل.